السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل كرات اللوتس من أسهل الحلويات اللي ممكن تعملوها بالبيت. ما بتتخيلوا قد إيه الطريقة سهلة، ما بتاخد معنا دقايق وبتكون جاهزة بأربع مكونات فقط. حنعمل هالحلا السهل واللذيذ. فعلا هالكرات ببيضوا الوجه قدام العيلة وقدام الضيوف، حتصيروا تعتمدوهم دايما، بس بتكون شي طيب وسريع بنفس الوقت. خلونا دغري نبلش ونشوف هالوصفة السهلة. نبدأ بتحضير الكرات. بيلزملنا 25 قطعة لوتس منشيل عنهم الغلاف، بالإضافة لخمس قطع من الجبنة الكريمية. عم بستعمل هيدا النوع، فيكن تستعملوا أي نوع متوفر عندكن. والمكون الثالث هو زبدة اللوتس. منشيل 2.5 معلقة كبار من زبدة اللوتس، منخليهم كمان شوية مليانين. وهلأ بدنا نحط المكونات بمحضرة الطعام أو الفود بروسيسور، بس ما منحطهم كلهم دفعة واحدة. أول شي منبلش ببسكويت لوتس حتى نضمن إنه نطحن بشكل كامل. نطحنه بس أكيد ما منشد كتير، بدنا إياه ينطحن ناعم، وبكفي إنه نوقف أول ما نلاقيه انطحن ناعم، لأنه هسه بعدين بده ينطحن مع الجبنة ومع زبدة اللوتس. هالمرحلة من الطحن بتاخد تقريبا ضربتين لثلاث ضربات، ما منكتر أكتر من هيك حتى ما يطلع القوام معنا مزيت. يعني بيصير بيطلع زيت شوي وبيتغير القوام. بدنا اياه ناعم من دون تكتلات كبيرة. وهلأ منضيف الجبنة وزبدة اللوتس، ولازم يكونوا بحرارة الغرفة حتى يندمجوا بسهولة، ما ياخدوا معنا وقت ويتجانسوا دغري مع بعضهم، لأنه إذا كانوا باردين بيصيروا بياخدوا معنا وقت أكتر وبيعذبونا شوي. نخلطن سوا مع بعضن، وطالما الجبنة وزبدة اللوتس بحرارة الغرفة فما بيطولوا عنا، يعني بثواني بتلاقوهم اندمجوا مع بعضن. بدنا نوصل لهيدا القوام بس نشد عليه بإيدنا منلاقيه كله متماسك مع بعضه. ما لازم يكون مفرفط، لأنه بيصير ما بيتكتل عنا كرات سهلة. لازم تكون هيك متماسكة على بعضها، بس نمسكها بإيدينا بتجمع على بعضها ودغري سهل إنه تتشكل كرات. في حال ما كانت هيك وكانت مفرفطة، يعني إسا لازم لها شوية زبدة لوتس. وفي حال كانت كتير رخوة، يعني هسه لازم تضيفولها شوية بسكويت لوتس. فورا بعد ما نشيلها من الفود بروسيسور منبلش نشكلها كرات بهيدا الشكل. كتير سهل التشكيل ودغري بيتشكلوا عنا. واكيد يلي مش متوفرة عنده الماكينة في يعمل هيدي الوصفة كلياتها بالايد. المهم تتأكدوا انها تندمج مع بعضها منيح المكونات وتكون متجانسة، ويكون البسكويت مطحون منيح بالبداية. وهيك منكمل بنفس الطريقة حتى نخلص كل كمية الخليط ونعمل منها كرات. كتير سهل تشكيلهم، أبدا ما بيعذب، حتى ما اضطرت إني فوتهم على البراد لأنه كتير متماسك على بعضه الخليط. هلأ بعد ما شكلتهم كلياتهم هحطهم على جنب. إذا شوب عندكن فوتون على البراد هن مغطيين. هلأ حدوب 250 جرام من الشوكولا البيضاء، قطعتها بهيدا الشكل حتى تدوب معي بشكل أسرع. ونضيف عليهم نصف ملعقة صغيرة من الزيت النباتي حتى نضمن انه ما يجمدوا عنا بشكل كبير وسريع نحن عم نشتغل فيهم. هلأ منحطهم على حمام مائي. هون عم ندوب الشوكولا على البخار، واكيد فيكن تدوبوها بالمايكروويف اذا بدكن. اهم شي انكن هون ما تشدوا النار وما تخلوا المي اللي تحت الوعاء تغلي بشكل كتير كبير وتكون كتير قوية حرارتها حتى ما تصير الشوكولا تشد عنا. بدنا اياها تدوب بالكامل، وبنرفعها من على النار ومنبلش ننزل الكرات فيها حتى يتغلفوا بشكل كامل. نشتغل دغري بالكرات هي والشوكولا دايبة. مننزل فيها الكرات بهيدا الشكل ومنرفعها ومنزيل أي فائض عنا، وبعدين منحطها على ورقة الزبدة. هون صحن عليه ورقة زبدة. ورقة الزبدة أساسية حتى بس تجمد الشوكولا عنا ما تلزق على الصحن، وبتصير دغري بتنشال عنا بسهولة. منكمل على كل الكرات بنفس الشكل. في حال انتو عم تشتغلوا حسيتوا الشوكولا جمدت، ترجعوا بتدوبوها من أول وجديد على نار كتير هادية وبتكملوا شغل فيها. ما تاكلوا هم انتوا عم تشتغلوا اذا نزل شوية شوكولا على ورقة الزبدة، بعدين بس تجمد بتصير بتنشال معكم بسهولة من كل كرة. هلأ بنتركن تقريبا 15 دقيقة بحرارة الغرفة حتى تجمد الشوكولا. بهيدا الوقت بدنا ندوب زبدة اللوتس على نار كتير هادية حتى نزين فيها الكرات من فوق.
هيدي الزينة على الكرات من فوق بتعمل كل الفرق بهيدا الحلا، يعني بتحوله لحلا كتير مرتب شكله، حتى بتقوي طعم اللوتس اللي فيه. من دون ما نحطها بالكيس ومن دون ما نتعذب، بواسطة الملاعقة هلأ حنعمل خطوط على الكرات من فوق، ودغري مباشرة هي والزبدة دايبة منحط بسكوي مطحون على الزبدة حتى دغري تلزق عليها وتقعد عليها من فوق. كتير بيطلع الشكل حلو وكتير مرتب والطعم جدا مميز. وبس بدكن تحطوا زبدة اللوتس خلوا الكرات شوي متباعدة عن بعضها بهيدا الشكل، حتى بس تحطوا الخطوط تقدر الخطوط تنزل يمين وشمال حوالين الكرة، ما تكون بس من فوق. إذا كانوا متراصين جنب بعضهم بتصير الخطوط بس من فوق ما بتطلع شكلها حلو. بس تخلصوا الكرات فوتوا على البراد حتى تتبرد بالكامل، كل ما كانت أبرد كل ما أطيب. والزبدة اللوتس كمان من فوق بيطلع لها تجمد أكتر على البرودة، فبتصير أسهل إنكم تشيلوها بإيديكم وتاكلوها. طعم كتير لذيذ والقوام بدوب بالتم، عن جد من أسهل الحلويات، كتير مميزة وطيبة، وب4 مكونات فقط نعمل هالحلا اللذيذ والمرتب. ما بياخد دقايق من وقتنا وبيتحضر معنا، كتير سهل وكتير لذيذ، وعن جد كتير بنصحكم انكم تجربوه لانكم حتعتمدوه كتير بس بدكم تعملوا شي طيب لعائلتكم ولضيوفكم، وكمان بس عبالكم تاخدوا شي معكم يكون طيب وسهل بس تكونوا معزومين برا عند حدا، وعبالكم تعملوا شي مميز وببيض الوجه. هيك بنكون خلصنا الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم، بتمنى منكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.